مساء الخير، مساء النور، مساء الفل والياسمين. واش راكم البنات؟ واش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. فيديو تاع اليوم يلقاكم صحة جيدة حبيباتي. روحوا روحوا حنوناتي، راني جيت. مرحبا بكم الزينات، كيف راكم؟ واش راكم؟ كيف احوالكم؟ واش راكم دايرين فيها؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير حبيبات قلبي، وتلاقى بكم هذا الفيديو كامل مهنيين كبار وصغار. كيما كنتو تشوفوا روتيني تاع اليوم chargé بالبزاف طويل، راح تشوفوا فيه وصفات مشتريات مع اختكم نازو. واش درت في ظهر يعني مقتطفات كنت مصورتهم لكم حتى اليوم باش قدر ربي نحطه لكم. كيما كنتو تشوفوا الفيديو تاع اليوم، الله الله قابلتكم بالحلوه تاع ال coquillage من عند يدي مرت خويا، الله الله محشيين بالجوز والشوكولا وش نقول لكم، وقهوة كحلة الله الله، وقهوة حليب والمعارك. وقالت لكم قمر نحبكم نموت عليكم خالاتي. كيما كنتو تشوفوا صبيحة تاعي تاع اليوم، صبيحة تاع اليوم مع وليداتي استقهوينا. كما كنتو تشوفوا ندير لكم bisou قمر. هذا الفيديو البنات ما نكذبش عليكم ماشي جديد، كنت مصوراتو يعني اليامات اللي كنت كيما جيت هنا سكنت هنايا، الله غالب دوك وين قدرت نحطه لكم. كيما كنتو تشوفوا قلت لكم هذا ال coquillage كانت خدمته لي الكاطو تاع ال coquillage يعني صابلي، خدمته مرت خويا ما شاء الله. بالنسبة كاينه واحد الاخت دائما تكتب لي في les commentaires تحوس على الانستغرام تاعها، راهي بعثت لك في الانستغرام انت اللي ما شفتيهش، ودائما تقولي ما حبيتش تعطيني الانستغرام تاع مولات الكاطو هذه. عطيت لها وحده اخرى، عطيت لها تاع وحده مرت خويا وحده اخرى مرت الصغير، قالت لي لا لا ماشي هذه، عطيت لها ال numéro téléphone تاعها ما حبش ترفدو. يعني كيما درت لها هي قيل هي ما عندهاش la page تاع الفيسبوك. طب صح بعثت لك في normalement تشوف الفيديو تاعي، راهي بعثت لك في الانستغرام، اتواصلي معها حبيبتي. هنا كيما كنت تشوفوا مشتريات كنت شريتهم هنا من ال centre commercial تاع الاريج. البنات هذه كنت تشوفوا تكلخت لي واحد التكليخه، هي توفيا تاع ال pistache، وانا كنت البنات نحوس على كريمة الفستق، يعني كريمة تاع ال pistache اللي نديروها في الكيكه تاع دبي وكامل. انا كي شفتها prix 40,000 ولا غير ما انتبهتش، قلت بالك هي كنت تعطيني، كنت نحوس على في ارج، كنت نحوس هذيك كريمة الفستق يعني تاع ال pistache. قال لي هذه، قلت له هذه جديدة jamais شفتها. كي قلت والله غير ال prix مليح 40,000. انا جيت للدار يا البنات ما تغلطوش غلطتي، هذيك واسمها الطوفيه تاع ال pistache ما علاقاش كامل قبلكم، ما فيها لا بنه لا والو، بالا كنت تشروها. هنا كما كنت تشوفوا مشترياتي، كما كنت تشوفوا اللي كان واش خاصين هنا، شي طبسي القمر، الكاطو، الاوبتيلا تاع الشيكولا هذه تاع tartiner مع الصباح، ال gâteau، ال jus. كما كنتو تشوفوا هنا طاولنا هذه الورقة كانوا ثم البنات باش يعرفوا على l'agence تاعهم الكاطو اللي ياكلوه وليداتنا كما كنتو تشوفوا. وهذا البنات السيروم تاع الشهر هايل يا البنات وشباب وسمتو مليحة، تاع l'avocat ما شاء الله البنات. يعني الشعر اللي ماشي مصبوغ، même انا شعري مصبوغ يا البنات وجا على شعري هايل، ريحته هايلة، لا شفتوه غير شروه وماهوش غالي. شريت لهم كيف كيف واش كان خاص في الدار، brosse à dents تاع dentifrice وكامل. شريت هناك frottoir صغير حاشاكم للتواليت. وهذا ال vernis كان عجبها ماريا، شراتو تاع الشتا ما دارتو ما والو، يعني شراتو عجبها. كما كنتو تشوفوا خاص كيف كيف الماء، خاص كيف كيف. راني نشوف معاكم هنا تبت promotion les lingettes 4 20 mille وشابين يا البنات وفيهم الماء، يعني ملاح، صبتهم غير شروهم. قلت لكم هذو من المشتريات اللي شريتهم من ال supérette، يعني كان واش خاصني قضيان هذا ما كان، بصح ما تكلخلكمش الواسمو هذاك التوفيا يعني تاع ال pistache غير ما تشروهاش. هذو المشتريات البنات كنت شريتهم قبل، يعني كيما جيت هنا واش كانوا خاصني. هذا الام تاعي شراتو القمر كيسان، هذو البنات شابين شريتهم لها ما يتكسروش. وهذو الكيسان تاع كل يوم شريتهم كيف كيف وقيله 50,000، déjà تكسر واحد البنات. انا الكيسان ما عنديش زهر معاهم، قلت لكم راني نعمر في الدار جديدة، حاجات اللي ما عنديش راني نشري فيهم حاجات غير اللي نسحقهم ونستعملهم كل يوم. كيما هذه السكريه البنات شفتوني déjà حطيتها، هذه شريتها ب60,000 البنات. كنت شفتوني شريتها في حطيتها في راس ماشي راس العام. واش درنا في يناير البنات؟ قلت لكم بلي كنت شريتها من قبل، شابه بالبزاف، الا صبتوها البنات غير شروها، و prix تاعها شباب. وهذو الكيسان البنات تاع الكريستال خصتني القرعة تاعهم، ما صبتش هذا الموديل، يعني القرعة الرشمه، parce que كامل شتو كاين كامل زيكزاك، بصح انا شريت هذا الموديل. شوفوا مرشوم جاي شغل تاع style تاع بكري وكامل. هذو شريتهم ب120 البنات، 6 ب120 الف. شوفوا شحال شابين، بصح ال carafe مازال ما صبتش وحده مليحة تمشي معاهم، بصح كاين normalement، انا اللي ما حوستش. وهنا شريت كيف كيف واسمو 750 واسمو bras mixeur. كما كتشوفوا لازم نستعملوا، انا لازم نستعملوا بالبزاف يعني في نطلع به المايونيز، نرحي به الخضره، لازم يعني ما يخطينيش من الدار، يعني حاجة اساسية هو وال batteur وال hachoir، يعني وخلاص، يعني ولينا نمشيو بيهم. شوفوا البنات la marque Bosch، بصح ماهوش يعني ذاك الحاجة زعما الغالي الغالي، parce que الغالي يدير من المليون وشي. هذا شريتو 750 البنات. وال batteur البنات هذه الماركة كيف كيف شريتها، والله ما نكذب عليكم يا 400. المهم طاحوا لي واحد المليون ونص بين ال batteur وال batteur وهذاك ال bras mixeur هكاك، يعني وجدت معاهم، مش عارفه واش جيت شريت معاهم. هذو هما يعني المشتريات تاوعي. mais بصح جربتهم البنات ما شاء الله، يعني جربتهم خطره ولا جوج خطرات، يعني بصح ملاح. هذو المشتريات البنات شريتهم كامل من حانوت تاع فوكا اللي جاي في طريق دواوده، يعني اللي كان اللي موالف نشري عليه المواعن التوعي، وحاجه بالطبع كيما نقولوا. انا شوفوا يعني كامل واش الاستعمالات تاعهم، فيه عادي بصح يخدم مليح. اسمحوا لي البنات، راهي la voix تاعي مغلوق، على بالكم la grippe ما حبش تخطيني، ما عرفتش علاه، يعني الحال من هذه ال climat، خطره سخانه خطره البرودة، ربي يجيب الخير. وهنا التحلية رمضانيه بامتياز، même تحبوا بلا رمضان يعني تقدروا تجربوها. هنا ماريا كانت راهي لازم ديرها، شريت لها الدوزان تاع الكيكه هذه روعه يا البنات. شوفوا هنا دارت اللي حب يدير زعما quantité صغيرة يدير غير نص paquet، زعما غير افراد العائلة تاعو، ماهيش كبيرة غير هي وراجلها، ولا دير غير نص paquet تاع ماكاو تاع الكاطو هذا، ما يجيش حلو بزاف. بصح الا يعني نتوما كيما الله يبارك عائلتكم كبيرة تنجموا ديروا زوج باكيات تاع الكاطو. هنا البنات راهي دقشتهم قالت لكم بالقرعة تاع الزيت والكاس، ومن بعد زادت كملتهم رحاتهم بال bras mixeur كيما كنتو تشوفوا، رحات مليح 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 مليح. يعني هذه الطريقة راهي بينت لكم هنا الفيديو البنات، شفتوا ماريا ما نقصت والو، يعني صورت لكم بالتفصيل الممل، يعني اللي ما تفهمش تفهم. هنا كما كنتو تشوفوا هنا ماريا تموت على الكيكات هذو التحليات، يعني الصوالح كيما هذو تموت عليهم، يعني ما تعجز ما والو، تحب دير هذو الصوالح وانا هنتني منهم. هنا انا هي راهي في الكوزينة وانا في الصالون، كش ما نطش كامل ليها على بالي، parce que تعرف تواسيهم، يعني تعرف تخدمهم. ولازم هكا البنات اللي قالت لي نازو كيفاش يعني بنتك يعني تاكلي عليها وتخدمي، انا كيفاش علمتيها الخدمة البنات. البنات لازم عشان نكمل لكم الوصفة ونكملوا. هنا بعد ما رحات كامل هذاك الكاطو رحاتو مليح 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 كيما شفتوا، رايحة تذوب الزبدة وتبسس كامل هذاك الكاطو، يعني تبسسو مش يعني حتى تحسوا باللي راهو تلايم. قلت نعاودو نولو تشوفوا يعني الطريقة راهي باينة. تبسس مليح هذاك الكاطو باش يشرب لها، parce que حديروا طبقه اولى. هنا كيما كنتو تشوفوا جابت ال cerceau كامل هذا اللي شريته لها، ام حوست ما صبت ما باش هنا وين يبيعوا في عين بنيان، صبت هذا ما كان، رايحة تغسلو كامل وتنقيه، ومن بعدها هاي غسلاتو كامل تنشفو باش تخدم يعني خلات ديك الزبدة تبرد شوية باش تشمخ هذيك الكاطو تاعها وترملو. قلت لكم لازم الطفلة صغيرة ملي تكون صغيرة تعلميها ترفد البونك تاعها، تلايم حوايجها نهار تروح l'école، ما تخليش حوايجها مقيوسين هكذاك. يعني اي حاجة تقولي لها ديري نوضي، دائما تعلمي ندهيها، زعما ما تخليهاش باركه، تكون قاعدة ولا روحي جيبي لي ديري لي ارفدي ذاك الطبسي، هكذا تتعلم الطفلة، تتعلم وحدها وحدها. تتعلم يعني تتكلي عليها، تقولها بالك هذيك الحاجة راني رايحة عسي خاوتك دوك نجي، زعما دائما توصي فيها الطفلة لازم. والطفله مليحة يعني سلاحها في كلش هذه الدنيا، شطارتها، قرايتها، يعني لازم تتعلموها كل حاجه. يعني السلاح تاع الطفلة القراية والقفازه وكل حاجة على ربي. بصح لازم يعني ما كاش، يعني كيما نقولوا الطفلة حبيبه يماها، لازم تعلميها. ما كاش اللي يجي يرفدك بدراهمك ويا ربي لا رفدوك وما يرفدوكش كيما تحبي، يعني كيما نتيا زعما تحبي، même بدراهمك وما تصيبيش ناس يرفدوك كيما تحبي نتيا. même اللي يجي ما كاش كيما بنتك، يعني ولا يعني واللي ما عندوش بنتو عنده وليدو ولا راجلها يكون حنين معاها. ربي ان شاء الله يشفي كل واحد. بالنسبة لي قالت لي الاخت نازو على la plaque تاع الفرنو هذه تاعي تاع الزجاج الا مليحة ولا ماشي مليحه، شغل نرجع لكم كامل على في les commentaires تاعكم اللي كتبتوهم لي. la plaque هذه ولا البنات انا ماذا بيا ال inox، بصح انا كان هو شاريها قبل ما يقول، يعني صبتها مسقمه وما قاليش نهار اللي شراها. بصح انا نقول لكم مليحة مليحه، انا je préfère تاع ال inox، مليحة ما تخافيش، اي حد ديري طاجين وديري قدره ما تخافيش، بصح لازم تستحفظي، الانسان يستحفظ. انا تاع ال inox صح تاع لي داري تاع للهيك ال inox صح مليح، بصح شتو القفالي راحوا لي هنا. déjà الفرن هذا يبان صغير صغير وما يرفدليش القدور كيما نحب انا. كي هكا des fois نحب نطيب قدره من صغير شويه، يعني اللي ما عندوش العيال وكامل يعني مليح ليه. بس تحافظي، هذا واش نقول لك، لازم الاستحفاظ وكل حاجه، يعني ما يقعد لا فيها لا زجاج لا ال inox، انتي وزهرك. انا بصح يما عندها تاع زجاج هكذا طيب فيه كلش ولا غير ما شاء الله يطيب لها روعه. انتي على حساب la marque، انا la marque تاعي normalement Ariston، la marque شابه. هنا البنات بعد ما ترملت مليح هذاك الكاطو كيما شفتوه ترمل بالزبده، دارتو طبقه اولى وسواتو مليح يعني كامل في الجناب في الطراف كما شفتوا، وراح ديرو في الفريجيدير باش يبرد يشد روحو. هنا هذوك les ramequins اللي بقاو كامل راح تعمرهم هكا كما كنتو تشوفوا. هذو التحليات كيكة دبي هذو تعرفوا واش دارت حاله بالبزاف، يعني ما كاش كامل الناس جربوها، اللي كاين داروها بالموسكوتشو، اللي داروها ب les boudoirs، يعني داروا فيها تشكيلات بالبزاف، يعني نفس البنه تاعها تجي ما شاء الله، يعني تجي بنينه. وحنا جربناها بالكاطو هكذا تجي تحلية رمضانيه يا البنات ما شاء الله، يعني ديروها في رمضان تاكليه وحده في السحور تبرد لك على قلبك والله. يعني صوالح كيما هذو تكونوا تجربينهم من قبل ما تخافوش. انا هذه على ضمانتي البنات بزاف شابه، تاكلي وحده يطلع لك السكر. ربي يجيب الخير وخلاص. معليش انسان même اللي عنده السكر ولا ياكل غير بشوية وخلاص، يعني ما يحرمش روحه ويشرب الماء ويمشي وربي ويشرب الدواء تاعو وربي يجيب الخير ان شاء الله. هذا ما كان. كيما كنت تشوفوا عمرت كامل هذوك les ramequins، درت لهم طبقه اولى كامل هكذا كامل كيما كنتو تشوفوا. ولا غير الاسئلة déjà كانوا في راسي ونسيت، ماذا بكم تعاودوا لي كاش ما يعني كاش ما normalement ما نكونش ناسيه وخلاص. هنا شريت هذه la chantilly، شريت باطا تاع ياغورت تاع ذوق pistache وحده تاع ماسكاربو تاع وحده صغيرة. هنا يعني كاينين ما يتباعوا، ندير وحده complète تاع الماسكاربو نطلعها مع هذيك حوالي كاس كبير تاع la chantilly. البنات اختاروا la chantilly اللي تكون مليحة وضيفوها معاها، وزيدوا معاها ضيفوا لها وحده ياغورت هذيك تاع ذوق ال pistache، حتى تنجموا ديروا لها مغرفه كبيرة تاع كريمة ال pistache كيف كيف تنجموا تزيدوا ديروا لها وحده، راح تجي بزاف شابه البنات. انا مع التالي ضافت لها ماريا ذوق تاع الكريمة تاع ال pistache، وطلعيها مليح بال batteur. هنا لازم ال batteur البنات باش تطلع لكم الكريمة مليح مليح، يعني بلا batteur ما تقدريش، même بال fouet ماهيش حتطلع لك مليح. ولا عندك يعني ال pétrin تقدري تطلعيها في ال pétrin احسن، يعني تكون حاجة مليحة. ها هو البنات يعني ال batteur راني خدمت به، خدمت بال hachoir ولا غير صبتهم، قلت لكم لازم حاجة اساسية في الدار، لازم كل وحده تكون عندها surtout في رمضان كيما هكذا يا البنات، لازم هذو الصوالح يكونوا عندكم هكا باش تجيك ديري تحلية. ولا على بالكم البنات هذه التحلية تروحي تشري morceau برا راهي دير 70,000 80,000، تفرحي صحية شوية، يعني كيما نقولوا كريمة الزبدة دير 85,000 الباطه ولا. هذا الماسكاربو يدير مش عارفه وقيله ما نقول لكم 50 60، نسيت، عندي بزاف ملي شريتو. القطايف كيف كيف، بصح الصوالح هذو تصيبوهم في الدار، تقدروا تعاودوا ديروا بهم، يعني ماشي خسارة. كيما القطايف وكامل تنجموا ديروا به تحلية، تنجموا ديروا به القطايف، تنجموا ديروه، يعني تصيبوهم في الدار. الكنافه وكامل، يعني المشتري تاعكم ماشي خساره. بصح تروحي تشري برا morceau ب45,000 ولا 70,000 وما تشبعيش même pas، هكذا تاكلي وتاكل العائلة تاعك. ديريها في الدار والله تفرحي وليداتك ما شاء الله. وصوالح كامل تصيبوهم، يعني يبقاو لكم في الدار. القطايف البنات كيما كنتو تشوفوا قطعات morceau هكذايا، قطعاتو بالموس وما زادت كملاتو بيديها كيما ترحلهاش مليح، عاودت كيف كيف رحاتو في ال hachoir. هنا البنات رايحة تحمصوا هذيك الكريمة البنات، كي طلعتها دارتها في فريجيدير تبرد باش ما تهبط لهاش. وهنا كيف كيف دارت الزبدة وراح ديرها في تحمص هذاك القطايف. هنا ولا قطعت لكم الصوت، جا بابا ماريا قال لها بالعاني باش يسمع فيا، كنت انا في الصاله وقلت لكم ما نوتش، قال لها بلي حركتي هذه ريحه الحريق حركتي كامل. قالت وين القطايف القطايف، يشوفوا ردة الفعل تاعي كيفاش ندير، وانا على بالي انا راني نشم بلي ما كانش ريحه الحريق. قلت لهم ايه خليها normal راهي تتعلم، يشوفوا برك كيفاش ندير. والله العظيم على بالكم حنا الام الجزائرية يعني نحبوا نديروا الصوالح ونحبوا، بصح كي يخسروا ولادنا ولا نبداو نعيطوا. لا لا ما تعيطوش، خليهم يتعلموا في ديارهم. الا كسروا حاجة في ديارهم، الا يعني ما جا شبعوا في دارهم، الا لا يلبسوا في دارهم، خلوا بناتكم يتعلموا. معليش الطفلة كي ما تعلمش في دارها وين تروح تتعلم؟ في ديار الناس. تتعلم في دارها وتشبع تاكل في دار باباها وربي يجيب الخير. والله العظيم لازم يعني ما تشوكيوش بناتكم حتى يولوا يخافوا يدخلوا الكوزينة ويرهبوا. لازم تعلموا لهم، خلوهم يصدموا. même تقولي لها تنحرقي ولا مرة الاولى تنحرق شوية، ما كاش اللي ما طارتش عليه زيت تاع البطاطا، ما كاش اللي ما طارتش عليه زيت تاع الطرشي. لازم نخلوهم يتعلموا باش يتكلوا على روحهم وهكا ما يخافوش، يكونوا زدامات. والله يا البنات والله غير نصيحة، يعني هذه من الاخت الاخت، يعني نحكي لكم كاين المساكن مخايفين بناتكم، غير ما تقلقوش. ولا غير même الطفلة كتدخليها معاك الكوزينة في رمضان ما تقولها لوي لي البوراك، قطعي لي شلاضه، جبدي لي من الفريشيدير، شوفي لي الزيتون هذا قطعية لي، جبدي لي البصل، قشري لي البطاطا. دوك يعني تقدري هكذا تعلمي بنتك بالصوالح. صوالح انا دوك بين ماريا وسيسي جاني فراق شغل سيسي لازم دوك انا نعلمو فيها بين زوج. الحاجة اللي ما نعلمهاش انا ما نقدرش ما شفتهاش، تشوف فيها في اختها ماريا، تشوف في اختها الصغيرة تزيد تعلم فيها. لازم هكا باش كل واحد يتكل على روحه. ما ممكن نخلي ما تكون معايا ماريا تكون فاطمة الزهراء يعني في الدار نتكلوا عليها، يعني هذا يعلم هذا. والله يا البنات ربي يجيب الخير وخلاص. هذه هي الدنيا. كيما شفتوا دارت هذاك ال pistache، دارت داك القطايف حمرات والله الله، ومن بعد دارت له الكريمة تاع ال pistache كيما كنتو تشوفوا البنات هكذاك، وزادت دارت مكسرات. كان سرقت لي ال pistache دارت له الداخل، ما وراتو ما صوراتوش، دارتو الداخل. تحبوا ديروا مكسرات يعني تجيكم واش نقول لكم تاكلوا ال pistache الله الله يجي الداخل واحد البنه ما نحكي لكمش. دارت كامل هذيك الكريمة الداخل كما كنتو تشوفوا، تجي طبقه ثانية ما شاء الله. هنا شوفوا البنات يعني تجي طبقه تاع الكاطو الله الله كانت بالزبده قلت لكم رملاتو، وطبقه الثانية تاع القطايف والمكسرات والكريمه تاع الفستق، وزيد ومن بعد باش نزيدو نديرو الطبقة الثالثة. يعني هذو les ramequins البنات قلت لكم كانوا في الفريشيدير، لازم تخليهم كامل يبردوا. هذه التحلية ما طيب ما والو، غير يعني باردة تجي قلت لكم تمسح على القلب. وشنو خلوها يعني تشد روحها مليح في الثلاجة. هنا جبدت الكريمة البنات يعني تاع la chantilly والماسكاربو والذوق تاع الياغورت تاع ال pistache، قلت لكم زادت لها مغرفه تاع الكريمة تاع الفستق. هذيك جات ما شاء الله طبقه مليحة، يعني ديرها تساويها كامل كما كنتو تشوفوا هكذا. يعني شوفوا même لا ما فهمتوش يعني راهي باينة، يعني الطريقة راهي باينة البنات، جربوها ماكش رايحين تندموا. راهو يتباع même البنات لا ما عندكمش، ما يعني ما كانش الماسكاربو هذا البنات ما صبتوش، تعوضوه بالتيب ماشي بال fromage Kiri البنات، باطا كبيرة تاع fromage Kiri تعوضوه بالهذاك الماسكاربو، يجي نفس الذوق يعني يجي ما شاء الله والبنه روعه يا البنات. هنا كيف كيف راهي قسمت كامل هذوك les ramequins راح تساويهم كيف كيف نفس الطريقة هكذايا. هكذا يا البنات. هنا شوفوا كيفاش ومن بعد كي بردت البنات، كي بردت دارت له ال ganache. ال ganache راح لها ما صوراتوش، ذوبت شي pâte à chocolat مع la crème fraîche ودارتها من الفوق وخلاتها تبرد. شوفوا كيفاش خرجت كيكة دبي، روعه يا البنات، بنينه بنينه، شهيتكم في الجنة. يعني ال pistache دارتو من الفوق، شريت واحد حوالي واحد 50,000 هكاك، شبحت به من الفوق، روعه. نتوما واش حبيتو شبحوا من الفوق، يعني تحبوا تخلوها simple، تحبوا تخلوها هكاك. انا شربت قهوة كحلة بلا سكر باش ما يطلعليش السكر يا البنات، وضربت morceau. انا خليناها بات يعني حتى الصباح، ما نكذبش عليكم البنات، parce que دارتها مع العشية. شهيتكم في الجنة البنات، شوفوا جربوها، ما كش رايحين تندموا. شوفوا تجيكم ضياف للسهره، يجوكم يعني تحبي تفرحي وليداتك زوجك، يعني تجي ما شاء الله، يعني واحد البنه قلت لكم يعني روعه روعه. شوفوا البنات، بصح يعني فيها مقادير، بصح انتي مش حتندمي، يعني تاكلي وترحمي. واحد البنه وقسما بالله يا البنات غير بنينه بنينه بنينه، شهيتكم في الجنة. ماذا بكم البنات لا شفتوا الفيديو كملتوه للاخير، بارطاجيو لي الفيديو، التعليقات تاعكم هذوك الشابة خلوهم لي، ديروا لي les j'aime، هذا واش نحوس من عندكم، ودعاوي الخير، وان شاء الله ودعوا الماريا الوصفة هذه الى عجبتكم. شوفوا البنات يعني ما شاء الله شهيتكم في الجنة. لموحمه سمحي لي حنونتي، الله غالب. انا دوكا راني نتوحم والله غير بنينه شابه. يعطيكم الصحة على التعليقات تاعكم الشابة، ونحبكم ونموت عليكم. ان شاء الله روتين تاع اليوم يكون خفيف وظريف عليكم، ما خبيت عليكم حتى حاجة، نحبكم ونموت عليكم. وخلي لي التعليقات كيف كيف الماريا، لا عجبتكم الكيكه. نحب ان شاء الله الا جربتوا ودرتوا يعني جربتوها ككيكه دبي هذه التحلية، بحثوا لي في الانستغرام تاعي تصيبوه راهو في اول تعليق. ثم نقول لكم نحبكم ونموت عليكم، ربي يحفظكم وربي يخليكم ليا ويعطيكم الصحة اللي كملتوا الفيديو الاخير، وان شاء الله حواشيركم مربوحين، ومازالوا les vidéos حبيبه قلبي. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، ومع السلامة حبيبه قلبي.